السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا بألف صحة وهنا، ان شاء الله تكونوا ديما مهنيين، ديما لاباس، ديما بخير. اليوم راح نديرو اشغال، ما ندخلوش للطبخ. عندي هذوك تاع اللي يجوا فيهم المطارح، عندي هذا النوع تاع القماش خيشه، عندي هذا النوع تاع الخيط والمقص بطبيعة الحال وال pistolet. واش نديرو؟ اول حاجة ناخدو قيس تاع هاد الدائرة هذه ليها هكذا هكذا، نقطعو هذا هكذايا، نقطعوه باش نلصقوه لداخل. دوك نشدو الخيط هذا وندوروه عليها منا هكذا كامل ساير داير حتى نكملو le tour هذا كامل. شوفوا كيفاش نلصقو كامل هنايا le tour هكذا، ونكملو كامل من. شوفوا ندير له خيط هنا هنايا، راني درت هذا شوية قماش هنايا باش ندير هذا، نغطي هذا الحافة هذه. راني درت ال cordon خشين، ندور هنايا شغل باش ندير له يد، ونكمل نلصق هكذا كامل le tour هكذا، تندور كامل على هذه. ديريها كامل هكا دوائر هذيك، شدو خيط كيما هذا، ديرو 3 خيوط ونطفرو، نبداو نطفرو هكذا هكذا هكذا، طفيره عادي كيما تضفري الشعر حتى تكملي كامل. شوف كامل الخيط ضفريها هكا. دوكا نلصقوهم هنايا هكذا. باش نغطيو هكايا.